صلاة نوري على منيري وآل نوري باب السلام صلي ولي على ولي وآل هاي أهل السلام عين القديم عين الديوم عين القيوم عين السلام وجه الكريم وجه العظيم وجه الرحيم وجه السلام يد الأليم يد الحكيم يد الحليم يد السلام شر الألي سر الولي سر الهفي سر السلام معنى التجلي معنى التحلي مشرق الضل مسنى السلام نون الخطاب أم الكتاب باء الهجاب ماء السلام روح الإياب